صخبركم تملكتنا حزدما كاب ماخل مرارحة حيل مكلخال تجراي استوهاب مجلسي نابخم كنبل حزبن سراويتنا تجراي نداغماي كونات انتت زهندر زلو جنوسايد او سرعات بالصقنا مسعطوات محمد حمدان دغالون كالوت مشارختون كوينو اب لعلي سراويتنا نزكايدو متنه سفيح متقعتي سراويت تجراي كم زفشلون حزون اب زلعله مورالن دلونتن كم زلو ماخل مرارحة حيل مكلخال تجراي فليتو حزبن سراويتن تجراي نخلهم دمنياتات صلاتم كينو هلونو كم زرغاغص دما ماخل مرارحة حيل مكلخال تجراي جلسي غيرلو غبرز غابير غدامو ملو تحستو كم سعو كاربوي كاب حيلي مكلخال تجراي استوهابه وانا وحبريتم اسب سراويت سرعات بلصقنا مسعطوات محمد حمدان دغالون كاب استفلالي كابيتات باسجداد زاكو ملشاتاتن كالوت عطقاتن حيزو بعلات 25 ورحي 11 عامه مرت اب زوا معراب تجراي بانفت شررينا بلعلي سراويتنا متنه سفيح متقعت مخفاتم بوانو بمنجست تجراي مجلس كم زوهابه يذكر ابتبوتا زنبره سراويتنا نت بوغن عسو سراويت بلصقنا صحفتلو متقعتات بمستنكراو جግነትን ጽናዓትን ተዋጊ بمكات قبل عليت عصب سراويتن مشارختون سف زي بالكسارة بصحون بعاشحة قصر موتن قصلن بمقبار كاب حمورا كساب غوندر ابزلوات كالات عنا بوغات تجانا نقال خنتات تفطيرهم حزبون ابزكاب زركب سراويتنا نتلمود ناي عاوتن جግነትን تاريخ فصمون قصالي تلقون زبلص عاوتن مرغاص قمونون اقامطونا معراريو دلو خوين يركم بوغن جنسيراوي سرعات بلصقنا نتزغطمو زي غموتن زي تصبوين سعرت نمشفان استفلاليه ناي حاسوت مدنغاراتن وراتاتن بمنزح كل ميلاتات بروباغندا تطعيمم نتين ترفيس عرات عاوت مزغبي زي يفلጥ سراويتو مورال نمصغانن حزب ኢትዮጵያ ማህበረሰብ ዓለም ንምድንጋርን እንዳጻረ ይርከም ኮይን ግና ካብ መጀመርቱ ሞራሉ ዝተሰበረ ሰራዊቱ በዚ ናይ ሓሶት ዓውት ክጽጉነ ከም ዘይኽእል ጋህር ይኸውናሎም እዚ ከምዚን ለሃሎት ጀነሰዳው ስርዓት ብልጽግና ነቲ ካብ መጀመሪያ ጀሚሩ ዝሓንጸጾ ህዝብ ትግራይ ናይ ምጽናት ዕላምኡ ስለዘይ ተሳኻም ሓዝውን ሙሉእ ሰራዊትን ኣጽዋርን ነጓዓይዙ ኣብ ኩሎም መዋሰንቲ ካብታት ትግራይ ኣክብዎም ይርከም ስለዝኾነ ዳግማይ ኩናት ጽንተት ንምጅማር ኣብ ዘኽእሎ ድልውነት ከም ዘሎ በቢከባቢው ኣብ መሬት ዝረኣይ ዘሎ ምልክታት መራጊጽ ሓቅታስዮም حزبون انتخنا نزي ناي جنوسايداوي سرعات بلصقنا علامان تلمن كم تزحلفه بناي حزبنا سراويتنا طمر قلص مكيتنا كم زفشلنايو لمونتين دغما يكونات انتت كاوت زهنده زلو جنوسايداوي سرعات بلصقنا علامو نمبرعان ملا حزبنا سراويت تግራይን ናብ ዝለዓለ ሞራልን ድልውነትን ከም ዘሎ ጥራሕ ዘይኮነስ ከም ትልሙድ ነቲ ዕሱብ ሰራዊት ስርዓት ብልጽግና ብጅግነትን ጽንዓትን ብምድምሳስ ባህግን ድሌትን ኩሎም ደመኛታት ጸላእቱ አምኪኑም ህሉን ከም ዝራገጽ ንፈታውን ጸላእን ክነፍልጥ ንፈቱም ዘበት እንደግማይ ጽንተት ክብርን ሞገስን ሰማዕታትናም ካብ ማእኸል مرارحة حيل مكلخال تجراي حملة 28 2018 عامة مرت مقالة تجراي